مساء الورد عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم حبيت اشارككم بمرقة الفاصوليا. تابعوا الفيديو للأخير ولا تنسون اللايك والاشتراك بقناتي. وهنا طبعا من بعد ما خليت الفاصوليا تنسلق، راح احضر عصير الطماطة، وطبعا راح اضيف ويا عصير الطماطة خاشوقتين من المعجون او حسب لون المرقة اللي انتو تريدون تسوونها. وطبعا هنا أنا راح اخلط الطماطة، وهنا حضرت وياكم البصل، وحبيت اسولف وياكم شوية. شاركوني بتعاليقكم الحلوة وعلقوا لي هواي تعليقات على مود اشوف ارائكم الحلوة وتعليقاتكم الحلوة واللي تدعموني بيها وتنصحوني شنو الاشياء اللي اسويها والابتكارات اللي راح تعطوني اياها ونشاركها سوية. طبعا هنا من بعد ما كملت عندي الفاصوليا من السلق، راح اصفيها من الماي الموجود بيها، وراح اخلي الجدر على النار واخلي بيه الزيت يغلي، ومن بعدها راح اضيف عصير الطماطة واخليه يطلع الزيت مالته، ومن بعدها راح اضيف الفاصوليا عليها. وهسه راح تشوفون بالمقطع ان شاء الله شلون سويت الفاصوليا. وهنا طبعا راح اضيف لها القليل من الماي، وراح اخليها على عين هادئة تفور عندي. ومن بعد ما فارت عندي راح اضيف لها 4 فصوص من الثوم الصغيرة، وخليت الملح ويا الثوم، وراح اخليها على عين هادئة لحد ما تكمل. هنا كمل عندي التمن، وراح أجهز السفرة وسهمكم العافية، ولا تنسون اللايك والاشتراك بقناتي، وأحبكم هواي، وباي باي.